بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور وائل زيتون. هنتابع النهاردة عن سلسلة تدريب الصيادلة، وخصوصا عن موضوع مهم جدا بيتعرض علينا في الصيدليات، وهو موضوع الكحة. الكحة هو عبارة عن رد فعل دفاعي من الجسم للحفاظ على الجهاز التنفسي من أي عدوى، سواء بكتيرية أو فيروسية أو أي أجسام غريبة داخلة للرئة أو داخلة للجهاز التنفسي. طيب أنا لما يجي لي المريض عند الصيدلية لازم نسأله شوية أسئلة عشان نعرف نديله العلاج المظبوط. طيب إيه هي هذه الأسئلة؟ أولا لازم نسأله عن مدة هذه الكحة. هل هذه الكحة مدتها قصيرة أو ما يسمى بالأكيوت، أو مدة الكحة دي طويلة أو مزمنة اللي هي الكرونيك؟ بالنسبة للأكيوت انفكشن أو الانفكشن الحادة اللي هي العدوى الحادة أو الكحة الحادة، دي غالبا بيبقى سببها يا إما عدوى بكتيرية أو عدوى فيروسية. تاني حاجة بالنسبة لي وهي الكرونيك أو الكحة المزمنة. الكحة المزمنة غالبا بيبقى سببها البوست نيزل سكريشنز، الافرازات اللي بتفرز من التهابات الجيوب الانفيه وبتفرز وتنزل في الجهاز التنفسي وتعمل اثاره للمستقبلات العصبيه اللي موجوده في الجهاز التنفسي، وبالتالي هيكون رد فعل من الجسم لانه بيدي اشاره للمخ ان في او مركز الكحه في المخ ان في مشكله عندي في الجهاز التنفسي. الجسم يبدا يدافع عن هذه المشكله اللي واجهته، وهي عباره عن الكحة. تمام؟ دي أول حاجة. يبقى أول حاجة هي الإفرازات الناتجة عن التهابات الجيوب الأنفية. تاني حاجة بعض أمراض القلب. ثالث حاجة بالنسبة لنا وهي الانسداد الرئوي المزمن أو COPD. الانسداد الرئوي المزمن من الحاجات برضو اللي بتعمل كحة مزمنة. في برضو التدخين بيعمل برضو كحة مزمنة، وبعض الأدوية مثل الايس انهبيتورز او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز، اللي هي الادويه اللي بتستعمل، بعض انواع الادويه اللي بتستعمل في علاج الضغط. طبعا الكرونيك غالبا بتحتاج ان انا نعمل لها ريفير للدكتور حسب المشكله اللي موجوده عندي. يعني لو في التهابات في الجيوب الانفيه بنحول للدكتور انف واذن، لو في التهابات في القلب بنحول للدكتور قلب، لو في برضه مريض ضغط وبيستعمل ادويه ضغط ايس انهبيتورز يبقى بنحوله لطبيب الباطنه بحيث ان هو يغير له دواء الضغط اللي هو ماشي بيه. ده اول سؤال. يبقى هي يا اما مزمنه يا اما يا اما حاده، وعرفنا الفرق بين. تاني سؤال بنساله للمريض، هل في بلغم ولا ما فيش بلغم؟ يبقى عندي كحه بتبقى في كحه دراي اللي هي الكحه الناشفه، او ويت او برودكتيف او اللي هي الكحه اللي بيبقى فيها بلغم. بالنسبه للكحه الناشفه بيبقى لها علاجات، والكحه البلغم بيبقى لها علاجات اخرى، وما ينفعش ان انا نبدل الاثنين. يعني ما ينفعش واحد يبقى عنده كحه ناشفه ونديله ادويه لعلاج البلغم، وما ينفعش برضه واحد يبقى عنده بلغم ونديله ادويه للكحه الناشفه. لان الكحه الناشفه مثلا لو اديته انا حاجه كف سيداتيف او حاجه بتهدي الكحه وهو عنده بلغم، ديت بيؤدي الى زياده الكحه، وان الجسم عايز يطلع البلغم الموجود وما بيبقاش قادر. طيب ايه هي ادويه الكحه الناشفه؟ ادويه الكحه الناشفه بتنقسم، او الدراي كف بتنقسم الى بريفرال وسنترال. بريفرال يعني على المستقبلات العصبيه اللي موجوده في الشعب الهوائيه، والسنترال وديت بتشتغل على مركز الكحه في المخ. والكحه بالنسبه للسنترال، الادويه الكحه اللي بتشتغل على السنترال الماده الوحيده المسموح بها حاليا وهي الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان موجوده في بعض الادويه زي الكودافين، زي التوسيفان. دي ادويه الكحه الناشفه اللي تشتغل على السنترال او بتشتغل على مركز الكحه في المخ. تاني حاجه بالنسبه لنا وهي البريفرال. البريفرال بنشتغل عليها على شويه ادويه. اول حاجه بنستعملها وهي استنشاق بخار الماء. استنشاق بخار الماء ده بيعمل ترطيب للشعب الهوائيه، وبالتالي بيقلل الاريتيشن وبيقلل الالتهابات، وبالتالي بيقلل رد الفعل الانعكاسي للكحه بالنسبه للجسم. طيب ممكن برضه نضيف عليه بعض الحاجات اللي ممكن تهدي وتلطف وتدي لي برضه ريحه كويسه، وبيبقى فيها زيوت طياره. الزيوت الطياره دي برضه بتعالج الالتهاب وبتقلل من الاريتيشن او من تحفيز للكحه، زي زيت النعناع،
زي البنزويل تنكشر، زي صبغه جاوا او الفابوزول استنشاق. ديت الحاجات اللي انا ممكن احطها على الميه المغليه او بخار الماء اللي احنا بنعمل له عمليه ايه؟ انهيليشن. تمام. تاني حاجه بالنسبه لنا، بالنسبه للكحه الناشفه اللي بيشتغل على البريفرال، حاجه اسمها بنزوناتيت اللي موجوده في النوتوسيل شراب، وعندنا برضو التوسوستوب شراب، والاوكسالادين شراب. دي ادويه الكحه اللي بتشتغل على البريفرال او بتشتغل على المراكز العصبيه اللي موجوده في الشعب الهوائيه. تاني حاجه بالنسبه لنا اللي هي الكحه اللي ببلغم. والكحه اللي ببلغم دي بتنقسم الى قسمين، يا اما بنعمل لها حاجه اسمها ميوكوليتيك او مذيبه للبلغم، وحاجه ثانيه اسمها اكسبكتورانت او طارده للبلغم. بالنسبه للمذيبات البلغم او الميوكوليتيك، الادويه اللي تحتوي على ميوكوليتيك هي عباره عن البروموهكسين زي البايسولفون شراب، والامبروكسول زي الامبروكسول شراب، والبرونكوبرو شراب، والادويه اللي هي بتحتوي على ماده الاسيتايل سيستين زي الاسيتايل سيستين فوار والويندي فوار. وان في الاسيتايل سيستين عندي منه تركيزين اللي هو ال 200 وال 600. الاسيتايل سيستين ليه استعمال ثاني اللي هو انتيدوت للبراستامول توكسيسيتي، لما يبقى فيه سميه زياده، لو حد خد اكتر من 4 جرام من البراستامول بيخش في التوكسيك دوز، بنديله الانتيدوت بتاعه هو الاسيتايل سيستين فوار. خلينا فوال الكحه بتاعنا. كده احنا خلصنا بالنسبه للمذيبات البلغم. المذيبات البلغم طبعا بتشتغل ازاي؟ ان هي بتكسر الروابط اللي ماسكه السبيوتم او الميوكس ببعضها، وبالتالي بتحوله من حاجه هارد الى حاجه ووتري يسهل للجسم ان هو يطردها. تاني حاجه بالنسبه لي وهي عباره عن الاكسبكتورانت او طارد البلغم. طارد البلغم بيشتغل ازاي؟ بيشتغل على ان هو بيزود الحجم بتاع الميوكس عن طريق ان هو بيزود الووتر كونتنت او الميه اللي موجوده في الميوكس، وبالتالي بيحوله من حاجه هارد لحاجه ووتري او فيها ميه كتير، فحجمها بيزيد وبيسهل للجسم ان هو يطردها. ايه امثله الادويه اللي طارده للبلغم؟ عندنا هو الجوافينيزين، ماده الجوافينيزين في ادويه كتيره خالص، منها الاوبليكس شراب، الفينتوكاف شراب. وتاني حاجه اسمها الجواكول، تمام، ده برضو من الحاجات اللي هي طارده للبلغم. وعندنا الصوديوم والبوتاسيوم ستريت، والصوديوم والبوتاسيوم اسيتيت، والصوديوم والبوتاسيوم بايكربونات، ودولت الموجودين في معظم ادويه الكحه. في بعض طبعا الادويه بتحتوي على كومباينيشن من الميوكوليتيك والاكسبكتورانت اللي هي فيها مذيبات للبلغم وطارد البلغم، وبنضيف لها حاجه انتي هيستامينيك عشان برضو الحساسيه وعشان التهابات لو في التهابات في الجيوب الانفيه. وساعات في بعض الاحيان برضو بيبقى فيها برونكو دايليتور او موسع للشعب الهوائيه. برضو في عندنا بعض الادويه اللي بتحتوي على اعشاب المهدئه للكحه، واللي بتساعد في تنظيم او ان الجهاز التنفسي يعمل بطريقه كفء ويقلل من موضوع الكحه، زي الادويه اللي بتحتوي على الايفي برودكت اللي بتحتوي على خلاصه ورق البلاب، زي الايفي برونت شراب، والايفي زاد شراب، والايفروسبان شراب. وبرضه الادويه اللي بتحتوي على خلاصه ورق الجوافه او الجوافه ليفز، والادويه برضه اللي بتحتوي على عسل النحل. طبعا مش كل الكحه انا كصيدلي نقدر ان انا نتعامل معاها، يعني بعض الناس اللي عندها كحه ممكن او غالبا ممكن ان انا نعمل لها ايه؟ ريفير. ايه هي الحالات اللي انت لازم تعمل لها ريفير؟ اولا الحالات المصحوبه بسخونيه عاليه، والحالات اللي مصحوبه بدم، لو في دم بكميات كبيره مع الاسبيوتوم او مع البلغم اللي طالع، ساعتها لازم ان انا نعمل له ريفير، ولازم ان هو يراجع الدكتور بتاع الصدر. احنا كده خلصنا الفيديو بتاعنا. يا ريت لو استفدتوا منه ما تبخلوش علينا ان انتوا تشاركوا الفيديو وتشتركوا على القناه وتعملوا مشاركه ليه عشان تعم الفايده ان شاء الله، وعشان تشجعونا ان احنا نكمل باذن الله معاكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.